السلام عليكم. اليوم غادي نكومونتي واحد لي زارتيكل دو بريس كنت قريتهم في هاد اليومين، وكلهم في الصحافة الجزائرية. ما كاينش شي ارتيكل اللي كنجبد اللي كنتكلم عليه. كاين زعما من الصحافة المغربية اللي يمكن ليكم تقولوا لا راه هادوك هما المغاربة راه هما اللي كيعايروا الجزائريين. لا، انا كناخذ دي زارتيكل من لا بريس الجيريان. بحال كان لي واحد السيد، جو لو ريميرسي، قال لي من عندهم كتبين لهم عيبهم. انا العيب ديال الجزائر ما كنبينوش من زعما حنا كنقولوه، لا، الجزائريين بنفسهم هما اللي كيبينوا لنا عيبهم. دونك انا كنمشي تو سكو جو دي كاع الهضره اللي كنقول اللي كنكتب اللي علاش كنتكلم كناخذها من عند الجزائريين. الصحافه الجزائريه راه كدل على الجزائريين كيعاودوا داكشي اللي وقع في بلادهم. فوالا. ولكن قبل ما نطرق لهاد القضيه ديال الصحافه، بغيت انا قبل نجاوب واحد السيد اللي كان دار واحد الكومونتير عندي في هاد لا ديرنيير فيديو ديالت اللي درت في لابيسين. جو مسوفيان با دو نو. المهم ديالت 103 milliards de dollars et n'avoir que 2 mois d'importation. Voilà, c'est ça la vidéo. البلاد اللي كتقول كتكسب 103 المليار ديال الدولار. خصنا نعرفوا بعدا هاد وعلاش دابا هاد الناس هادو كيقولوا كنكسبوا عندنا. وقولوا للشعب الجزائري فين كاينين هاد الفلوس، فين حاطينهم، اش من ابناك في الخارج فين حاطينهم. واش فلوس، واش دراهم، واش ذهب، واش بون تريزور، واش كومون سيت ارجون او il est placé. pourquoi اسكو هاد الحكومه الجزائريه ما كتقولش للشعب الجزائر فين دايرين الفلوس ديالها، باش على الاقل حتى الشعب الجزائري يطمئن باللي راه الجزائر راه كتكسب 103 المليار، ماشي بحال قضيه ال5 المليار اللي قالوا سلفوا الافامي والافامي كيقول حنا ما شديناش. هادشي اللي بغيت نقول. دونك انا قبل من نطرق لواحد لي زارتيكل اللي قريت، غادي نوض نجاوب واحد السيد اللي هو سميتو بوعلام. بوعلام 100%، حيت بوعلام من الجزائريين اللي باقي الى بقى على هاد السيره ديالت la personne qui fait semblant de ne pas comprendre, je vais le bloquer. Ça je le dis parce que moi tous les Algériens qui insultent, qui ne comprennent pas, qui font semblant de ne pas comprendre ce qui se passe ما بين المغرب والجزائر، اللي كيحصروا المشكل ديال الصحراء ما بين المغرب والبوليزاريو، بحال الا بلادهم ما عندها يد في هذا الشيء، بحال الا ماشي هذا المشكل ماشي الجزائر اللي دارته. وهذوك الجزائريين عاوتاني كنبلوكي الجزائريين اللي كيتحسب لهم ان هاد لي فيديو، هاد الهضره اللي كنتكلم وهاد لي زارتيكل اللي كنكتب واللي كنبارطاجي راه كان ضد الجزائر. هذوك الناس راه كنبلوكيهم. انا جيني غيان كونت لاجيري، ما عندي حتى مشكل مع الجزائر ولا الجزائريين. انا المشكل ديالي اللي عندي وهو مع السلطات الجزائريه اللي نهار الاول خلقات واحد لو سيت الجيريان سميتو دياسبورا صحراوي. هذاك دياسبورا صحراوي انا درت بحالو، سميت راسي تا انا دياسبورا صحراوي، وغادي قلت والله شوف فينا شكون اللي فينا غيوقف، انت ولا انا. المهم دابا هو راه وقف، هو هاد لو سيت الجيريان دياسبورا صحراوي سديت بلعت بوه، سديتو، ما بقاوش، ما ضاموش مع واحد اللي عنده 120,000 بلوس دو 120,000 ابوني. انا راه عندي الا جيت نحسب في لي ريزو سوسيو ديالي راه شوي ا بلوس دو 150,000. انا قلت هذه 120,000 زعما اللي كتعرفني وكتبعني وكلشي، راه 150,000 الا جيت نحسب تو لي ريزو سوسيو اللي عندي اي بلوس لي شين ديالي. الور هذوك الناس ما ضاموش معايا، راه بو من ايامات قرقرات من افريل، من ايامات قرقرات ما بقاوش كتبوا ان سول ارتيكل في لو سيت ديالهم. سيو دخلوا شوفوا عندهم، شوفوا ما بقاوش كتبوا ان سول ارتيكل، صافي بلعت لهم فمهم.
الور هذوك الجزائريين اللي كيجوا عندي كيقولوا لي لا شوفوا مع الصحراء وشوفوا مع البوليزاريو، كنقول لي حنا البوليزاريو ما كنعترفوش به. كنقول هما هذوك الناس يفون كيديروا بالعاني كيديروا ديك هبل تربح ديك ils sont même pas naïfs, ils sont ignorants. Ils croient que le problème qu'il y a entre le problème du Sahara, c'est un problème maroco-sahraoui. Mais non, c'est un problème maroco-algérien puisque l'Algérie qui a créé, c'est elle qui a créé le Polisario, c'est elle qui a créé la République arabe sahraoui. Où c'est qu'elle se trouve la République arabe sahraoui? Elle se trouve bien en Algérie. C'est elle qui اللي مسكنة عندها مغاربة اللي باغيين يتعداو على المغرب، دي سيسيسيونيست. فهمتي؟ ها المشكل اللي كاين. وجي كتجي شكون اللي كيضل يجري ويجاري في المحافل الدوليه؟ واش حنا اللي كنعايروا الجزائر؟ حنا ما عندنا شغل في الجزائر، ما عندنا سوق، حنا داينا غير في ليكونومي وفي البيع والشراء. اون نو في كو سو ديفوند، حنا كنحاميو راسنا من الجزائر. الجزائر هي اللي ديما في اي محافل، راك شفتوا لاحظتوا هذا الاسبوع في الامم المتحده، في حتى في الكيليمونجارو عباد الله، حتى في الكيليمونجارو في الجبل دخلوا الجزائريين ضد المغرب على قضيه الصحراء. انيا با ما كاينش شي ريونيون انترناسيونال والجزائر ما تجبدش الملف ديال الصحراء. سيروا شوفوا اليوم دايوغ توتالور غادي نمشي نحل لكم لو سيت دو لا بي اس وغادي تشوفوا لي زارتيكل دو بريس على الصحراء. الور هذوك الجزائريين هذوك هما اللي كان بلوكي، اللي ما كيشوفوش هادشي، اللي كيديروا راسهم باللي ما كيعرفينش باللي بلادهم الحكام ديالهم هما اللي كيتعداو على المغرب. وهاد السي بوعلام الا بقى على هاد الطريقه كيدير راسو ما عارف شيء، حتى هو غنبلوكيه. خليتو كتب واحد 3 كومونتير في عندي سميتو باقي ما بلوكيتو. الو غندير نقرا لكم واحد شويه اش قال هاد السي بوعلام. درت لكم هذا بروفيزوارمون، درت لكم هاد التصويره اللي كتشوفوا هنايا، هاد الارتيكل هذا لانسالوبريتي اي لانسيكوريتي دون لي فيل الجيريان نوتومون اورو. فهمتي؟ انا كنعرف وهران السي بوعلام، انا كنعرف وهران. فهمتي؟ انا من وهران، انا من 7 كيلومتر دورون. فهمتي؟ والديا 9 كيلومتر دو مرز الكبير. فهمتي؟ وهران ما غاديش توريه ليا، وهران ما غتوريش لي انا 7 كيلومتر كنمشي ونجي بحال النافيطه. ما تجيش تقول لي نتايا على وهران دابا نتوما عندكم وغنقول لك جيتي تذاكر معايا تقول لي نجاوبك، نعطيك علاش على حساب هضرتك. سلام خويا اتو عيد مبارك. واش توجور دي انسولت envers nous? Première connerie que tu commets. Moi je ne vous insulte pas, je insulte le pouvoir algérien. الله يحرق لهم الوالدين هذوك الحكام ديالكم، والله ينعل اللي جدبوا اللي كيبغيهم. الا كنتي كتبغيهم راه انت مخلط معاهم، نقولها لك دابا. فهمتي؟ جو vais direct avec vous maintenant. فهمتي؟ alors wesh toujours des insultes envers nous. Je vais te dire une chose, tu as la haine envers mon pays. La prochaine fois, ça c'est un avertissement que je donne. La prochaine fois que tu t'adresses à moi sur ma personne, que j'aime ou que je haïs, que peu importe, ça te regarde pas. Anna, je ne discute ni avec toi ni avec les Algériens. Je discute avec le pouvoir en place en Algérie qui depuis 43 ans 43 عام ولدي 43 عام هو. انت هذا الشيء كاع ما شفتي، بانت لك غير نقرا لكم نكمل لكم القرايه بعدا. 1975 c'est du passé. Oui, ça a été très douloureux pour nous tous. 1975 دابا السيد زعما جاي يقول لي بلي نهار اللي جراو على المغاربه على 45 عائله، ضربوها على الحساب 45 عائله وشحال شحال عائله، شحال فيها من فرد. فهمتي؟ نهار اللي جراو عليهم من الجزائر نهار عيد الكبير. قال لك
pour nous tous, ça a été une douleur. ما شاف غير هذاك الشيء. ما شافش من 75 ليومنا هذا 2017 من 75 ل 2017 واش الجزائر ما دارت والو؟ ما كدير والو depuis 40 ans. Qu'est-ce qu'elle fait l'Algérie? Rien. انت بانت لك غير 75 زعما قال لي ça a été très douloureux pour nous. Je ne suis ni pour le زعما il faut oublier. Voilà. Très douloureux pour nous. Je ne suis ni pour le pouvoir ni quiconque. Bon, il n'est pas pour le pouvoir, il n'est pour personne, ni quiconque. فهمتي زعما راه النهار اللي جراو على 45,000 عائلة من المغرب داكور ça a été douloureux pour eux. واخويا ça a été douloureux pour toi. علاش ما نطيش انت في الزنقه تجري تهز شي رايه ولا شي حاجه تقول هذوك خوتنا؟ علاش بن عمك وخوتك هذوك كانوا معاكم؟ هذوك عاشوا معاكم. هذوك هما اللي جابوا لكم استقلال. منهم انا كنعقل على با كينعس فوق السطح حيتاش اصحاب لواص عطي او اس هادو كانوا كيجوا عنده كيقلبوا الدار كيقلبوا عندنا كيجوا البغا كيسمعهم كيعرفهم جايين كينقز من سطح لسطح باسكو il était recherché. c'était un militant اكثر من الافلان. النهار اللي كيمشي عند صحاب الفلاقه كيفرحوا به. فهمتي كتعرف شنو الفلاقه؟ كتعرف شنو انا كندوي لك على كنقول لك ولدي باسكو moi je suis plus âgé que toi et c'est ce dont je parle. فهمتي moi j'ai vécu l'occupation française. Je sais ce dont je parle. J'ai vu des gens mourir devant moi. Des grenades ont explosé à 3 ou 4 mètres de moi. فهمتي ولهذا هذوك الناس اللي كتقول لي سي دولورو اش درتو باش تكونطريو باش تقولوا البوتفليقه وتقولوا البومديان وتقولوا للجينيرو حرام هذاك الشيء اللي درتو. اشنو درتي؟ اشنو هذا عز عليكم تهضروا زعما سايتي دولورو واخا دولورو. هذا ما نوريك اولدي اشنو اللي دولورو هو باللي انت وليتي كتيق باللي اشو هضرتك. اش غنقول لك هضرتك؟ Tu crois que Boutef n'a rien fait? Je t'invite à venir visiter le pays pour voir la réalité des constructions de centaines de milliers de logements, hôpitaux ultramodernes, des centres de concert, des d'universités. Des milliers, ماشي قالت لي ديزان ولا المهم des centaines de lycées, écoles. Notre industrie privée est très en pointe. المهم اسمع لي يا ولدي اسمع. هذاك سكوبي داك الكذوب وهذاك البخ خليه ديرو مع قراينك. انا راه الجزائر كنقول لك انا كنمشي وكنجي ليها. راه النهار اللي غادي يعرفوني انا شكون ما فغي ايدونتيتير ما يلويو عليا شدوني. فهمتيني؟ ديرها في راسك. ونزيدك واحد الحاجه اخرى. Tu sais ce que c'est qu'un bébé? Un enfant de 6 ans. Tu prends un enfant de 6 ans. En 99, quand Bouteflika est arrivé au pouvoir et qu'ils ont mis, qu'il n'a pas été élu, et qu'ils ont mis. Pourquoi? Parce que vous, les Algériens, vous avez cru que c'est grâce à Bouteflika que tout a été fait. Ce que tu ignores داكشي اللي ما كتعرفش حيتاش هاد الشخص تكون عندك عرفتي الواحد اللي بغى يتكلم une personne quand elle a envie d'expliquer des choses خصها يكون عندها واحد الرصيد في عقله ديال التاريخ ديال الفوكابولير ديال ماشي يجي وتكلم كي بيروكي داكشي اللي تقال ليه يجي ينطق به. لا خصو يكون عنده un capital d'investissement un capital d'information qu'il a ingurgité depuis des années, que cette personne ait lu des revues, qu'elle s'est documentée, qu'elle se soit informée pour pouvoir discuter et
وتقنع لانترلوكوتور كي طون فاس، فهمتي. سمحوا لي راه بعد النوبات شو اوبليجي ديتيلي، بعد النوبات راه بزز منين ندير شي كلمات فرنسويه، حيت ما انا ما مجهدش في العربيه، انا ما قاريتش بالعربيه، ما قاريش العربيه، فهمتوا هادشي خصكم تفهموا. انا قريت في الجزائر ملي كنت نقرا ما كانوش كيقراونا العربيه. العربيه سوني كون 68 ولا جاكشي. انا مون بريمير جو لي با في en arabe. سوني كون رونترو au Maroc à une certaine époque لقيت بون دخلت في الليسي هنا في المغرب، لقيت العربيه بقيت مكلخ. ça n'a pas empêché que même je suis arrivé au bac et plus que le bac، même الا ما قراش العربيه. المهم سي با امبورطون. الور هاد السيد قال لك جابوا تفليقه، دار لينا سبيطارات، دار لينا دي ميليي دو ميزون نقول لك اولي اسمع لي، حتى المغرب الا دار دي ميليي دو ميزون، ماشي غير نتوما، ماشي غير الجزائر اللي دارت دي ميليي دو ميزون، حتى المغرب دار دي ميليي دو ميزون. حنا عندنا دي مليون. داكشي اللي دار لكم نتوما ديما كتعطي des loyer durant quelques années et là l'appartement est à vous. Nous c'est différent mais c'est presque pareil. Nous aussi واحد الوقت داروا des appartements à 150 ألف درهم، ولكن هذوك لي زابارتمون ديال 150 ألف درهم دابا وقفوا ما بقاوش كيديروهم باسكو وقع فيهم بزاف ديال الغش في البني. الور دابا طلعوا الابارتمات ديال 20 مليون، دابا الابارتمات ديال 20 مليون كاينين، 20 مليون كتخلص، وعندنا دي فاسيليتي دو بايمون سور 25 كون كاع 25 كون بور لي جون، وداك الشيء الانسان اللي ما كانش كبير بزاف 25 عام يخلص غير ما كامله حتى 30000 ريال، حتى ميم با 1500 درهم باغ موا، فهمتي. جو نبارل با دي زوت دي يا دي جون كي شحال ما سبقتي شحال ما تخلص هادشي. المهم هادشي باش ما نطولش في الهضره، ما نطولش. اللي بغيت نقول لك اولدي اسمع لي مزيان الهضره اللي كنقول لك، كون جبتي واحد الوليد ان اونفون ديال 6 سنين تعطيه الحكومه الجزائر، تعطيه لا بريزيدونس ديال الجيري افيك تو لارجون كال افي، افيك الفلوس اللي كانوا موجودين، les milliards de dollars اللي كانوا، les dizaines de milliards de dollars اللي كانوا موجودين. كيف بغيتي تقول لي انت بوتفليقه دار اي دري صغير يدير اي، غتقول هاك سيني الشاك وعطيه، هاك سيني الشاك. ولكن واحد الحاجه اللي ما قلتيش، هذيك الحاجه اللي داروا، هذوك الحويجات اللي داروا لكم راه داروا 3 فوا 4 فوا لو بري ديالهم، فهمتي. هذاك الشيء اللي دار دوك لي زوبيتو، هذاك التخربيق راه حتى حنا عندنا لي زوبيتو، ماشي غير نتوما اللي سميتو بورتون نتوما. اسمع لي نقول لك، عيب عليك تقول على هاد الهضره عيب عليك تقولها. عرفتي علاش؟ حيت الجزائر avec tout l'argent qu'elle a touché خصها تكون احسن من الامارات، احسن من دبي، احسن من قطر، احسن من سميتو. انتوما باقيين عندنا بي سو ديفلوبي، وتجي تقول لي انتوما دار لكم عندكم وعايشين مزيان وعندكم الاسواق. عاد كواكم moi je ne lis pas les informations de moi écoute je vais te dire une chose. انا كنقرا لا بريس الجيريان اكثر من لا بريس ماروكان. je suis beaucoup plus informé de l'Algérie que du Maroc، فهمتيني. الو انا شحال من جزائري انا نقريه نوريه بلادو، نساراه فيها نوريه اش واقع فيها. تجي انت تقول لي دار لكم ما دار لكم. هذاك الشيء يقولوا لبن عمك، كذب عليهم هما، ما جيتش تكذب علينا حنايا. حنا نعرف اش دار لكم في الجزائر، ماش دار هذوك كاع لي ميلي ودابا المهم حنا كاع طاح كيف يقولوا طاحت ولقيناها. وملي خويا دار لكم لي زاندستري دو بوينت وهذه عندكم وهذا الشيء، وفين كاسكو فوز اكسبورتي؟ Qu'est-ce que vous exportez sur combien de milliards de dollars que vous importez? Combien de centaines, de dizaines de millions de dollars que vous exportez? واش عرفتي بغيتي نقول لك شحال vous exportez؟ Vous exportez 2,6% de ce que vous importez. سمعتي يا ولي؟ 2,6% اللي كتاكسبورتيو. واش عباد الله حنا المغاربه ما عندناش هذيك الثروه ديال الغاز والنفط ودرنا احسن منكم.
لي ميور زوزين عندنا هنا، كاع لي زانفستيسور جاو عندنا للمغرب هنا، علاش كلهم علاش؟ نتوما عندكم واحد القضيه، نقول لكم واحد القضيه. اليوم بغيت اليوم نقي، جابك الله نتايا فيقتي ليا الهضره اللي كنت باغي نقول شحال من الجزائري. الشي الجزائريين ملي كيجيو نصارى هنايا عندنا كيديروا دي زوزين، que ce soit des Nsara, quand je dis Nsara, les Occidentaux, bien sûr, que ce soit des Américains, que ce soit des Français, des Européens, que ce soit n'importe qui, même soit eux seuls, soit ils investissent avec des Marocains, soit c'est des multinationales. Un petit, les multinationales, ils viennent s'installer chez toi. Pourquoi nous sommes nous sommes dans l'OMC. كان قبلوا l'OMC كتجبر عليك. جا شي انفستيسور اترونجي ينفستي عندك، كيف المغاربه من حقهم تا هما يمشيو دون نيمبورت كيل بيي ils peuvent investir. حتى واحد ce qui n'est pas le cas des Algériens de l'Algérie. l'Algérie non ما داخلاش في l'OMC. الو نتوما الجزائريين ملي كتشوفوا حنا في المغرب كيجوا عندنا les étrangers ils investissent, ils font travailler les Marocains et tout, et parce qu'il y a des milliers de Marocains qui travaillent. غير في لو دومين ديال لافياسيون، غير لو دومين donc même pas d'abord c'est des milliers de personnes qui travaillent, mais en 2019 ça sera 20 000 personnes qui vont travailler غير dans le domaine ديال الطيارات ديال entre Boeing, Airbus, des Canadiens, comment il s'appelle déjà, Bombardier, et puis les sociétés, la SNECMA qui fait les moteurs, toutes les sociétés de l'aviation qui fabriquent des avions, ils sont installés au Maroc. Et c'est des 20 000 emplois. Vous savez ce que c'est que 20 000 emplois? La voiture, moi je dis pas Renault, la voiture. parce que ماشي غونو بوحدها، هي بوجو قرب لوزين يسالي كيتبنى، وغونو سميتو، ولكن سكيا اوتور دوك لي صحاب لا فورنيتور، les sociétés qui fabriquent les batteries, qui fabriquent des pneus, qui fabriquent des pièces de moteur, qui fabriquent... Parce que ce que vous ne savez pas, ce que beaucoup de gens ne comprennent pas, beaucoup de gens croient que Renault fabrique toute la voiture de A jusqu'à Z. Mais non, Renault ne fabrique pas la voiture. Renault achète des pièces chez des fournisseurs. Donc les fournisseurs, ils sont venus maintenant s'installer au Maroc. Maintenant, Renault, ces pièces, elles sont fabriquées au Maroc. Vous comprenez? Renault achète ces pièces à ses fabricants de pièces qui sont installés au Maroc. Elle ne va plus les importer من الخارج. C'est ce que je veux que vous faire comprendre, que le taux d'intégration des voitures fabriquées au Maroc ne cesse d'augmenter. À tel point que même les moteurs, maintenant le Maroc va exporter de moteurs qui seront fabriqués au Maroc. C'est ce que j'essaie de vous faire comprendre. والمهم هادشي كلشي كاع انا بغيت نرجع للسيد. قلت لك اولدي تشد اي وليد صغيور، واحد الطفل، تعطيه السوارت ديال الحكومه الجزائريه، تقول يلا رقع لي هاد البلاد، قد لي هاد البلاد، غايدير داكشي اللي دار بوتفليقه. باسكو بوتفليقه جا مع واحد الوقت اللي البترول بوه طالع للسما، واحد الوقت الى عقلتو كان لحق حتى ل $120، فهمتي؟ $125 le baril. وعرفتي راه شنو نقول لكم، الجزائر ne savait plus quoi faire avec l'argent qu'elle touchait, à tel point que لحقت ل 220 مليار عندها مجموعه في les banques étrangères. 216 milliards pour être beaucoup plus précis, فهمتي؟ et à ce moment-là normalement l'Algérie elle seule كان يمكن ليها تنمي كاع المنطقه ديال شمال افريقيا كون بغات، فهمتي؟ لو كان بغات، ولكن هي عطات الظهر للمغرب، عطات الظهر لتونس، عطات الظهر لافريك كلها. لافريك اش كانت كدير عندها؟ كانت غير ملي كتمشي عندك لي بريزيدون افريكان كدير لا ماليت بوغي افيك دي ديزان دو ميليي دو دولار، تعطي للرئيس ولا تعطي للبرومي مينيستر، تقول لي الي
essaye de dire quelque chose contre le Maroc, en faveur du Sahara. Mais tout ça, l'argent de l'Algérie. L'argent de l'Algérie. L'Algérie a dépensé des milliards de dollars juste en lobbying pour nuire au Maroc. C'est ce que je veux. Je veux que les Algériens comprennent. Alors qu'on ne vienne pas me dire que moi, je suis en train de dénigrer les Algériens. J'en ai rien à foutre des Algériens qui يغرقوا إلا بغاو يغرقوا حيت يستاهلوا داك الشيء هما اللي بقاو ساكتين على خنزهم. فهمتي؟ انا اللي عندي اللي داير ليا في دماغي وهو هذاك الحكام الجزائريين. انا جو فو دي الجيريان، جو فو دو l'Algérie. بور موا هذاك كاع اللي كيتقاس واللي كيحس راسو كيتقاس بالهضره اللي كنقول جو لونفوا شيي باسكو موا جو مادريس با ا لوي سي بوعلام. جو مادريس با ا توا. Moi, je m'adresse aux dirigeants algériens. J'en ai rien à foutre de toi ni de tes semblables. دير هذيك في راسك باش تقول لي انا كنحقد على الجزائر. انا ما كنحقدش على الجزائر، ما كنحقدش على الجزائريين، كنحقد على الحكام الجزائريين. الله يعطيهم العذاب. فهمتي؟ الله يعطيهم العذاب. الله يلقيها لهم. فهمتي؟ هذا الشيء اللي خصك تعرف. بون ça c'était pour سي بوعلام. Pour le reste, bon, les universités, on exporte. Et on pointe, on exporte. Qu'est-ce que vous exportez, خويا؟ Qu'est-ce que vous exportez؟ ها العيب بان. ها العيب. واش هاد البلاد ديالكم، هاد البلاد ديالكم الزوينة المليحة، واش هذاك يحيى شكون؟ ياك سي فوت بروميير مينيستر. واش عرفتي اش قال؟ قال لك واش كيكذب؟ عندكم 2 mois d'importation. كانت عندكم قيمة 2 mois l'équivalent ديال 2 mois d'importation. وما كانش عندكم الدراهم باش يتخلصوا لي فونكسيونير. بالعربية كيقول لهم الموظفين ما كانش عندهم باش يتخلصوا في الموا د نوفمبر. وتقول لي انت بوتفليقة دار لكم اش دار لكم بوتفليقه؟ قول لي اش دار. واش دابا moi je vais essayer d'être un petit peu avec, je vais essayer encore de continuer un petit peu avec toi في الهضره. هاد الحكام اللي عندكم، واش يلا لا كريز بدات راهو 2014 عاد البترول بدا طاح. 2014 واش بقاو ماشيين العمى في العمى، ماشيين حتى لسبتمبر 2017 هما شافوا بقات لينا غير 2 mois de salaire pour les fonctionnaires. comment on va faire alors depuis 2014 الى يومنا هذا ما شافوش بقاو ماشيين. واش عندكم حكام ولا اش عندكم؟ هادو حكام؟ واش ما اشو انت ملي انت يا سي بوعلام ملي كتسوق الطوموبيل، ملي كتسوق اللوطو ديالك، راه اللوطو كتساق تيفوا ميم كتشوف لقدام، ما كتشوفها قدام، ما كتشوفش غير حدا الكابو لو بو دو لا فواتور راس ا 2 متر، كتشوف الطريق طويله الفوق. واش الا كان جا شي واحد، ولا كان شي فيراج، ولا كان شي دورا، الا كان شي كاميو خارج جاي عندك، ولا بوغ ايفيتي كيك شوز تو فوا لوان. الور هاد الحكومه ديالكم نتايا اللي كتقول هاد دار لكم هاد بوتفليقه ولد الحرام اللي دار لكم واش هادي دوبي 2014 aujourd'hui ça fait plus de 3 ans اشنو ما شافش الازمه اللي ماشيين ليها؟ il n'a pas essayé de rectifier le tir، ما حاولوش يصلحوا الامور، خلاو بقاو ماشيين لعبه في الامام حتى لحقوا اوب وويلي. عندنا يلاه شهرين ميم با مود سبتمبر اكتوبر صافي 1 mois. حيت هاد الهضره قالت يلاه هادي اسبوع، دونك سبتمبر تخلصوا فيه الموظفين، اش بقى اكتوبر يتخلصوا فيه، نوفمبر ما يتخلصوش، دونك حتى بقى ليه شهر في لي كاس دو ليتا، شهر ديال الخلاص ديال الموظفين. عاد ناضو قالوا nous n'avons que pour 2 mois. Et dans 1 mois, c'est-à-dire le mois de novembre,
nous n'aurons pas de quoi payer les fonctionnaires. شنو كوا؟ هذه الحكومة. هذه تقول لي انت دار لكم ما دار لكم. واش اجي واش جيت انا جيت تكذب عليا تقول لي اسواق؟ اش ما كنشوفش انا حيت دابا هاد الصيف الخضره كانت شويه موجوده. كانت موجوده شويه الخضره، ايه كانت موجوده. حنا انتم اذا كانت عندكم موجوده الخضره حنا كنرميوها. كانت عندنا بكثره، فهمتي؟ الحمد لله الفواكه والخضر اللي كاينين في البلاد في المغرب لا يعقل. حنا واحد الوقت نتوما كنتو الليمون ما كاينش عندكم، حنا كنا كنعطوه للبهايم. البنان ما عندكمش. زعما بوغ سو كو توش اللي بغيت نقول لك نفهمك. شحال كتوشيو هذا الصالير ديال الجزائريين؟ شحال كتشدو كاع في الشهر؟ واش انا كنسمع الجزائريين بنفسهم كيقول لك حنا اللحم ما كناكلوش، حتى الدجاج ولا غالي عليهم. تجي تقول لي انت يا الخير موجود. اش من خير عندكم موجود؟ دابا الخير موجود، الشر جاي. واليوم شتي اليوم علاش ما قلتيش ليا حنا لي فواتور عندنا موجودين وداكشي؟ علاش ما قلتيش ليا هادي؟ واش اخبارك بلي ما عندكمش طوموبيلات؟ واش اخبارك aujourd'hui quand nous sommes le 20. Je crois que nous sommes le 25 ou le 24 septembre. Aujourd'hui, il y a une augmentation de 15% sur tous les prix des voitures. Et en plus de ça, elles sont introuvables. عرفتي راكم وليتو بحال ايامات لو كون سوسياليست. دوك روسيا، لا ارديا، لا بولون، لا تشيكوسلوفاكي، لا هونغري، لا كاع دوك لي بي سوسياليست اللي كانوا بكري. عقلتيو؟ الا بغيتي سياره tu dois la commander et attendre 6 mois 7 mois 1 an pour avoir ta voiture. فهمتي؟ et c'était cash من طوموبيلات بعدا. Moi, je me souviens très bien, en Allemagne de l'Est, il n'y avait que les Trabant. Les Trabant, c'était des voitures à 2 temps. Ouais, je vous ai pas, enfin, si, je dois certainement l'avoir dit, que moi j'ai été dans des pays socialistes bien avant la chute du mur de Berlin. Une seule chose que je regrette, c'est que la marche verte, je ne l'ai pas vécue au Maroc. Je l'ai vécue dans un pays socialiste et ça m'a vraiment زعما بقى فيا الحال. علاش ما كنتش هنا في المغرب ديك الساعه؟ et pourtant j'ai suivi le discours royal. هادشي خلينا il faut pas s'égarer في الهضره. alors bon je disais لهاد السي بولام اللي بغيتك تفهم بلادك راه مشات للهاويه. عرفتي tu sais ce que c'est que un bateau qui n'a plus de capitaine, le capitaine de bord. Et ou comment on appelle ça, mince, باش كيمشي الموتور، باش الموتور كتدور ديك لا توربين لور، ديك الفرفاره ليليس، فوالا لو تيرم جو شيرشي لو مو. هذيك ليليس تبلوكات. ولا دابا المواج اللي كيجيو كيديوه ويجيبوه يفوق au gré des vagues. L'Algérie vogue auprès des vagues. Pourquoi? Parce que elle n'a plus rien. Moi, je ne pense, même parce que, écoutez, moi, ça m'étonnerait qu'elle possède les 103 milliards de dollars. Première des choses. Et puis, attendez voir qu'est-ce qui va se passer. Que dans 5 ans, parce que les calculs ont été faits pour que chaque année, l'Algérie va se mettre à faire tourner la machine à billets durant 5 ans. Et chaque année, elle va produire l'équivalent de 20 milliards de dollars. Alors, باش نقول لك باللي غادي نتوما توليو غادي يجي لحق واحد الوقت الجزائر غتبدل في الدراهم ديالها، لي بيي غتبدلهم، elle sera obligée parce que la valeur du billet algérien ما غيسوى حتى بصله والو. راه واش في خبارك باللي aujourd'hui qu'est-ce qu'on est aujourd'hui
Aujourd'hui, le dollar, l'euro, il a atteint 200, le dollar, oui, 200 dinars. 200 dinars. Wesh عباد الله 200 dinars. C'est de la folie. Moi, je ne parle pas du taux bancaire. حيت التو بانكير هذاك غير كذوب. كنشوف انا في لو سكوار في هذاك الجرده عندكم نتوما تما في الزنقه دون لي رue là où vous changez votre argent. Le dollar a atteint l'euro a atteint 200 dinars. Ah, c'est de la folie. Il n'y a même pas un mois ou un mois et demi, il était à 192. ودابا لحق ل 200. ها اللي كنقول لك دابا هذيك دابا الدولار ملي غادي يبقى يطلع ل 200 يطلع ل 210 220 230 240 وهو ماشي حيت il y aura trop de billets en circulation algérien donc ce qui fait que la valeur ديالهم غادي طيح. alors واش كتعرف علاش كنقول لكم هذاك لورو غادي يولي ب 210 220 230 حيت سلعه والماكله ou les produits que vous importez, parce que vous importez tout, vous ne produisez rien. ما تقولش لي انتم كديروا que vous exportez. Tout, avec les produits que vous importez, comme vous n'allez pas les payer en dinars, vous allez les payer en euros ou bien en dollars. Et c'est de dollars qui valent plus cher. Donc, la cherté du dollar, elle va se répercuter sur le produit que vous importez. ديك السلعه اللي غتجيبوها غلا على من غتغلى على الشعب الجزائري. هذا الشيء اللي خصك تفهم. هذاك الشيء اللي الطريقه لا شنو الطريقه اللي داروا لكم الحكومه قالت لكم en 2018 راه ما va pas toucher aux subventions. فهمتي؟ ils vont pas toucher aux subventions حيت خايفين الحكام الجزائريين خايفين ما بغاوش يمسوا الاثمنه ديال الزيت الاثمنه ديال السكر ديال الدقيق ديال الفرينه ديال كاع لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي ديال الشعب. لي برودوي اللي كياكل الشعب ما غاديش يقربوا ليهم في الثمن ديال. قال لك غادي على حسب هضرتهم قال لك 2018 غادي يبقاو هما داكور. ولكن هذوك الفلوس هذيك السلعه اللي كتاكلوا نتوما اللي كيبيعوا اللي هي سيبفونسيوني موله من الحكومه. فهمتي؟ صندوق التمويل فهمتي موله من الحكومه. هذيك السلعه راه لي بيي جايبينها من الخارج جايبينها بلا دوفيز من غير هذاك الشيء بحال دابا الطوموبيلات بحال تو لي برودوي كو فو كونسومي ان الجيري. c'est des produits importés qui vont valoir plus cher. ها نتوما دابا المعيشه ديالكم غتغلى فهمتي. اما الخضار اللي كتجيبوا من برا والفواكه اللي خلاص ما داك البنان والتفاح والبعويد وهذوك صافي دي برودوي دو لوكس بوتيت مستقبلا غتوليو تبيعوهم في فيترينا ديال والله. المهم سي بوعلام يا بوعلام الله يستر عليك. أنا قلت لكم راه je le dis et je le répète, c'est la dernière fois que je le dis. Toute personne qui vienne me dire يجي عندي ويقول لي راك جو هي ولا زعما ما كنبغيش لي زالجيريا ولا الجيري راه كنبلوكيه كنسد عليه باش مبقاش نسمعو يتكلم. وكنقول لكم جاني غينا فوت منكم انا ما تسوى عندي والو ما كنتكلمش معكم. انا ما مسوقش لكم انا كنتكلم مع الحكام ديالكم. هادشي اللي خصكم تعرفوا. الحكام ديالكم اللي هادي اكثر من 40 عام وهما كيتعداو عليا. علاش عليا كنقول عليا انا علاش ما قلتش على بلادي؟ حيت انا فرد من بلادي. انا ما كرهتش نكون في بلادي ميو احسن نكون ونشوف البيئه اللي دايره بيا احسن والشعب اللي داير بيا المغاربه اللي معايا احسن. وشكون اللي ما خلاناش نزيدو لقدام؟ وهو الحكام ديالكم. دونك اوتوماتيكمون سا سي ريبيركوت سور موا انا لو بونور ديالي فين كاين السعاده ديالي؟ سعادتي وهو ملي كنشوف داك اللي داير بيا سعيد ومليح
نهار الى واش شي واحد الا كان مثلا عايش في وسط الزباله واخا هو لابس مزيان واكل مزيان وهو في الزباله غادي يقول راسو انا سعيد؟ ما يمكنش. خصو يعيش مع الناس اللي سعداء تا هو بحالو والبيئه مزيانه وهذا الشيء شكون اللي ما خلاناش نديروه؟ شكون اللي ما خلاناش نكونوا نديروا وهو الحكام ديالكم واللي هذه 43 عام وهما تابعيننا وباركين. حنا اش كندير؟ كنخسروا الفلوس باش نحاميو على راسنا. السلاح اللي كنشريوه علاش كنشريوه؟ كنشريوه حيت كنشوفوا الجزائر كتشري 3 fois plus d'armes que nous, presque 3 fois et demi. En 2016, l'Algérie a acheté 11 milliards et demi d'armement. Le Maroc, il a acheté un peu plus de 3 milliards. وخويا راه بزاف مع من هاد البلاد هادي بغات تدير الحرب مع من غتضارب مع من هي مع واش لي توروريزم غتشري ليه لي سوكوي غتشري لي شار لي تي 20 دوك لي شار روس غتشري وبزاف هذا دي توروريست غاب لي كالاشنيكوف الله يجعل البركه صافي. ودابا هادشي المهم ان je mets un point final لهاد le commentaire que j'ai répondu لهذا سي بوعلام. سي بوعلام la prochaine fois si tu essaies de dire علميك tu fais semblant ou tu fais le naïf ou tu fais l'hypocrite, je te jure que je te bloque. C'est fini, tu n'arriveras plus à écrire un seul article sur ma chaîne. Là, bon, pourquoi je t'ai pas bloqué? Parce que tu n'as insulté personne, tu n'as le mot. C'est pour ça, parce que les autres Algériens, je les bloque parce que tout de suite, au moins, c'est ben les meilleurs. Oui, j'avais pas fini quand j'avais parlé. Oui, c'est pas ça, parfois je m'égare dans des sujets et j'oublie l'essentiel. قلت لكم الجزائريين ملي كيشوفوا les investisseurs كيجوا للمغرب ينفستيس ils font travailler des Marocains et tout. Pour eux, اش كيكتبوا بعتوا بلادكم حيتاش vraiment moi je les trouve c'est inimaginable ce que je trouve هاد الشعب هاد المكلخين بعنا بلادنا. الور ملي المغربي كيمشي انفستي في شي بلاد اخرى هذيك البلاد الاخرى حتى هي باعت بلادها. ملي les Américains ils construisent ou les Coréens ils fabriquent ou les Américains fabriquent leurs produits en Chine واش لا الصين باعت بلادها؟ ملي انت كتشري سامسونج كتشري الايفون كتشري لي برودوي tous les produits qui viennent de Chine واش لا الصين باعت بلادها؟ وهذوك ils sont fabriqués là-bas sous licence c'est de société فهمتي واش هذوك Renault qui se trouve en Turquie qui se trouve au Pakistan ou là en Russie qui se trouve au Brésil aussi. Est-ce que le Brésil, est-ce que la Turquie, est-ce que la Russie a vendu بعت بلادها؟ ولا c'est pareil حنا راه كيجيو عندنا les investisseurs chez nous on n'a rien vendu ما بعناش بلادنا راه بلادنا هذيك ارضنا كلشي ولكن هذوك الناس اللي زون انفستي شي نو كيخدموا لنا اليد العامله د المغرب فهمتي والسلعه كتخرج لبرا وفلوسها كيدخلوا للبلاد كي ريدوي سا ريدوي لو ديفيسيت انترن دو بي. هذاك الشيء اللي دابا نتوما عندكم بعتوا بلادكم لو ماروك نابارتيان بلو il appartient à la France. سيروا الله يعطيكم الدل سير. هذه سي ان بوين. حاجه اخرى اللي نتوما داك الحسد والبغض اللي كاين في قلبكم اعمالكم البصيره. المغرب راه صافي بلوس دو 40 ans قبل من 75 قبل من لا مارش فيرت قبل من المشكل ديال الصحراء قبل صافي 50 ans وحنايا كنديروا حنا في التوريزم. moi je me rappelle très bien quand j'étais au lycée il y avait d'ailleurs j'ai mes copains de classe avant les années 70 je parle avant les années 70 mes copains de classe certains ont opté pour des écoles hôtelières et qui sont devenus stewards qui sont devenus comme ça. Voilà donc chez nous déjà
Avant les années 70, le Maroc s'est lancé dans le domaine touristique par bâtir des hôtels, faire de la formation dans tous les domaines. Hein. Je parle quand je dis l'hôtellerie, le tourisme, la restauration, toutes les infrastructures nécessaires pour recevoir des touristes. درنا هذا الشيء خدمنا على هذا الشيء. On a même fait en sorte de comment dire بحال قلتي ربينا نحاولوا نربيو المغاربه باش يكونوا اوسبيتاليي مع السياحي ما خصكمش ما خصناش حنايا المغاربه. دايوغ ما كملش غير البارح درت واحد لا فيديو على قبل هذا المشكل ديال السياحه. درتها البارح اون اوت فيديو سيغمون درتها عندي في البروفيل ديالي في لاشين ديالي en mon nom, le Houari Boulayoun. Parce que je possède plusieurs chaînes, je possède plusieurs diasporas sahraouis, et je possède aussi une chaîne en mon nom, le Houari Boulayoun. Et je vous invite à vous abonner là-dessus parce que, un petit, درت فيها une vidéo où je parle du مشكل ديال le tourisme au Maroc اللي هاد العام بون قبيله سمعت واحد الارتيكل قال لك on va atteindre à la fin de l'année on va atteindre 11 millions de touristes. Mais ça fait 11 millions quand même, ça fait 3 ou 4 ans, nous étions à 10 millions وبقينا في 10 millions. فهمتي؟ justement جو بارل على قبل هاد التوريزم قلت لهم هادشي راه ماشي معقول، هادشي اللي كيدار هادوك لي فوقيد دوك السعايه دوك المهم لو ريسبي الطرقان مسخين الزبل بعد نوبات في الارض كيتخوى في الارض ويخلوا البركات. المهم جي بارلي في لا فيديو هادشي. المهم سي جوست اون كورت فيديو. Une courte vidéo. Je reviens au sujet pour ne pas m'égarer encore. Alors, ça fait plus de 50 ans que nous avons investi dans le domaine touristique. درنا مشاريع بنينا لوتيلات بنينا حنا غامدينا وحده شتي غامدينا وحده تي برون مراكش فيها اكثر من لوتيلات من الجزائر كلها دو اسكا زد غامدينا وحده حسب كاع لوتيلات اللي كاين في الجزائر ما كيساوي العدد ديالهم. Je parle des hôtels, toutes classes confondues. Hein. خلاص, je vais pas parler des hôtels 5 étoiles, حيت الجزائر ما عندها والو, عندها شي حاجة قليلة. فهمتي qu'on peut compter sur la main, sur les doigts d'une main. Par contre, Marrakech كلها des hôtels 5 étoiles. Et en plus, ce qui est bon, la vérité, les 4 étoiles, 3 étoiles, même des 5 étoiles, c'est des prix abordables pour les Marocains. زعما ماشي, c'est pas, il faut pas. C'est pas, non, c'est des prix abordables par rapport au service rendu. Moi, je trouve personnellement. المهم كل واحد على حساب جيبه كيمشي على حساب جيبه. المهم alors نرجع للموضوع. هادوك الناس دوك الجزائريين ملي كيشوفوا 10 مليون كتجي للمغرب ديال السياح اش كيقولوا لك؟ داك البغض ولا ان كيزون. شي ها انت دابا السي بوعلام ها لا ان ديالكم نتوما سي دو توريزم سيكسيوال. توريزم سيكسيوال الله يعطي لبوكم الدل الله حيت نتوما ما عندكمش توريزم. ودابا ملي كتمشيو لتونس حتى هما توريزم سيكسيوال. Aujourd'hui j'ai lu un article. Vous avez été 2 millions d'Algériens. Aujourd'hui, l'article d'aujourd'hui, hein, c'est un article d'aujourd'hui. Vous avez été 2 millions à visiter la Tunisie. 2 millions. هاد les 2 millions لو كان يتشاف في بلادكم، لو كانت بلادكم مليحة، لو كانت بلادكم زينة وبنيتوها ودرتو خدمتوها وانتوما ملاح كاع ما تمشوا لتونس. حنا المغرب في المغاربة ماشي ما كاينش المغاربه اللي كيمشيو، كاين المغاربه اللي كيمشيو للخارج. moi j'ai le moyen d'aller à l'étranger si je voulais, ce n'est pas un problème. Parfois je vous assure que il m'arrive de dépenser, enfin il y a plusieurs Marocains, je ne le dis que pour moi, il y a des Marocains qui partent en voyage au Maroc qui dépensent plus que s'ils avaient été à l'étranger. Pourquoi? Parce qu'on vit bien au Maroc, on mange bien au Maroc et on dort bien au Maroc. Et le Maroc est beau. Il y a des endroits vraiment
très très beau d'ailleurs. Je ne sais pas ce que je vais. Est-ce que je vous ai déjà parlé? Ah oui, je vous avais parlé. J'avais fait une vidéo sur des patelins perdus. راه vraiment راه c'est de la folie. كنت كاين شي مناطق في البلاد مليحة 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 بزاف بزاف. ولهذا دوك الجزائريين اللي كيقول حيت في المغرب حيت هما ما كيجيوش عندهم لي توريست. ما كيجيوش عندهم لي توريست. الور علاش ما كيجيوش عندهم لي توريست؟ شوفوا انا ما غاديش نوض نقول. هما راه عارفين علاش ما كيجوش عندهم لي توريست. عارفين علاش ما كيجوش لي توريست. ولهذا ما غاديش نزيد انايا عاوتاني نورك على النفطه. فهمتي؟ باركاهم داكشي اللي فيهم باركاهم. هما الكريتيك ils sont forts pour critiquer les autres et tout ça. خلينا حنا من هادشي كاع كلشي. انا اللي بغيت دابا نرجع لخلاصه القول باسكو لا فيديو طولتها بزاف. كنت باغي هاد السيبول نعطيه واحد القسم ولا قسمين صدقت عطيه لا فيديو كلها عطيها ليه هو. المهم اللي بغيت نقول لك هو السيبولين. Je vais peut-être finir cette vidéo là parce que je suis pas tout à l'heure vous avez bien remarqué qu'on m'a appelé et j'ai raccroché pour ne pas arrêter la vidéo. المهم سيبولين خصك تعرف واحد القضيه. Je n'ai rien contre les Algériens, ni contre l'Algérie. Moi, j'en ai contre ton pouvoir algérien. Surtout, هاد الناس اللي كاينين تما الحكام بالأخص هذاك الرئيس ديالكم داك ولد الحرام اللي تا هو مشارك مع بومديان في الجريمة. أيامات اللي كان بومديان 65 قلب بن بلة راه كان هو المينيستر des affaires étrangères ديالو. Ils étaient de mèche. Ils ont créé la République arabe sahraoui en 76 en Algérie. Et elle est toujours en Algérie. Donc il est complice معاه. تا هو راه ولد الحرام وهذوك الجينيرو من كاع دوك اللي خرجوا لا روتريت وشي وحدين باقين ديك شربوا من الدم ديال الحقد وديال لا ان دو ماروك وباقيين عاد. فهمتي؟ Alors c'est pour ça que je vous dis que vous êtes trop fort. Vous êtes trop fort pour critiquer le Maroc et de faire des commentaires anti-marocains. Et vous n'êtes pas fort pour balayer devant chez vous et de regarder dans la merde dans laquelle vous vivez et vous n'arrivez pas à voir le ravin vers lequel vous vous dirigez. Et راكم ماشيين الهاوية ماشيين الحافة و نتوما ما كاينينش. vous n'existez pas. vous êtes là comme des vers. شنو لي فيغ؟ عرفتي لي فيغ ماشي الكاس non. le lombric داك الدودة les lombrics. vous ne savez qu'ingurgiter et dégager de l'autre côté. c'est tout. بحال إلا ربي بحال إلا هاد الجزائر كل هادك 40 مليون ديال البشر ربي ما عطاهاش العقل ما رزقهاش شويه ديال المخ باش تفكر الحاله اللي هي فيها. Bon les amis, allez, je vous souhaite une agréable soirée et portez-vous bien. Oh merde, oh merde, oh merde, oh merde, oh merde, merde, oh merde, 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 merde. هادشي ما تسجل والخر عيط ليا ديك الساعة اللي عيط ليا تقطعات. شو اللي عيط لك تاع القادر عيط ليا مات. شحال الهضرة مشات هكاك. عباد الله عباد الله عباد الله عباد الله عباد الله قطعت عليه.